السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديالنا اللي غيكون على لا كونفيغوراسيون. هاد المره براتيك. كنا درنا تيوري قسمنا على دو بارتي، عرفتو طويل وممل، مي ضروري كان خصنا نعرفو دوك لي بريكيز باش نخدمو هاد لو لاب ديالنا. هاد اللاب هذا صغيور كما كتشوفوا، ومن بعد غادي نديفلوبيو وغادي نكبروه المهم نخلطو كلشي. مي لي بريكيز اللي خصك تكون عارف، باش تكون عارف لي فيلان، الغوطاجون دخل لي فيلان، كونفيغوراسيون ديال اتش تي بي وشي حويجات بحال هكا. المهم نشرحوا لو لاب ديالنا. هذا الروتر هذا هو ديال الهيد كوارتر، يعني ديال المقر الرئيسي ديال الشركه ديالنا. هذا الروتر هو 2811 الا ما كانش، الا كان المهم هنا في سيسنا هاد 2811 هو اللي كيسيبورت لينا الفوا سور اي بي. يعني ماشي تجيو دير اي روتر، كنفضل انكم تختاروا هاد 2811. عندنا ان سويتش اللي مكونيكتي مع جوج ديال لي زومبلويي. لومبلويي الاول عنده تليفون وعنده بيسي، لومبلويي الثاني حتى هو عنده ان تليفون وعنده ان بيسي. فوالا وبجوج مكونيكتي للسويتش. شنو غادي نديرو؟ غنحاولو ندوزو لا كونيكتيفيتي ما بين هاد التليفون وهاد التليفون وهاد البيسي وهاد البيسي، وكلشي يكون خدم مزيان، سوا لا فوا سوا ترانسفير ديال الداتا. نبداو على بركه الله. اول حاجه تنعملوها كنجيو لهاد التليفون هذا اون فوا تنكابلوهم، كنجيو للتليفون وخاصنا نزيدو ليه هاد الكابل هذا، هاد ليكستنسيون هذا هو اللي كيعطيه لينيرجي. خاصنا نجيو ونعطيوه ليه زعما باش نشعلوه، ونجيو تاني وبحال هكا وحنا سالينا. فاست فورورد تايم باش نزرب الوقت، ها هما ولا كلشي هنا خضر. كنجي للسويتش، اول حاجه كنبدا بالكونفيغوراسيون ديال السويتش ديالي. كونفيغ كلي. الا لاحظتوا لي كابل، عندنا هاد التليفون هذا مع اف 0 سور 1 وهذا مع اف 0 سور 2. يعني شنو غادي ندير؟ واحد لاتيك واحد اللعيبه كنا تعلمناها انيبل كونف دي انترفاس رينج، ونجمعهم لحقاش غتكون عندنا نفس لا كونفيغوراسيون. مي قبل ما ندير هادشي خصني نكري لي فيلان ديالي. الا شفتوا عندي جوج ديال لي فيلان، واحد غندير فيه لي بي سي يعني اللي غينقل لي الداتا، وواحد اخر واحد لو فيلان واحد اخر شنو غندير فيه؟ غندير فيه لا فوا. يعني جي بيزوان دو فيلان. غنجي هنا نرجع شنو غنكتب فيلان، واحد لا كوموند حتى هي الا كنتو عارفينها، فيلان داتاباس. غنكري لو فيلان نيميرو 10، غنعطيه لو نون ديال الفويس، يعني هو اللي يكون مسؤول ليا على لي زابيل. وغنكري واحد فيرتوال لان نعطيه لو نيميرو 20 ولو نون ديالو غنسميه داتا. غنخرج غندير شو فيلان هاو تكريا ليا 20 و 10. دونك configuration terminale, interface, range, face éternelle 0, 1 jusqu'à 2. أول حاجة switch port mode access. لا كوموند جديدة اللي غادي نعرفو هي switch port access لا switch port voice VLAN. شحال النيميرو ديال الفيلان الفويس ديالي؟ هو نيميرو 10. ها هما بجوجهم كونيكتين مع الاي بي فون ديالي، و او ميم طون كونيكتين مع لي بيس ديالي. يعني خصني ندخلهم حتى في الفيلان ديال الداتا. يعني خصني ندير سويتش بور اكسس فيلان 20. نعاود ندير شو فيلان. اوكي عندنا لو فيلان 10 داخلين فيه F01 و F02 والاخر حتى هو لا ميم شوز. دونك ما نساوش واحد الحاجه، هاد F0 sur 3 مكونيكتا ديريكتومون مع مع الروتور HQ. الا كان مكونيكتي مع نيشان يعني ان هاد الانترفاس هاد اللي غيدوز منها بزاف ديال الترافيك، يعني ولا بزاف ديال لي فيلان. قلنا الانترفاس اللي غيدوزو منها بزاف لي فيلان خاصها تكون اون مود ترانك. يعني خصني نجي لهاد الانترفاس F0 sur 3 واش نقول ليه
نقولو سويتش بور مود ترانك. الاخرين ما درناش مود اكسس واقيلا لحقاش كيكون اوتوماتيكمون اكسس. فوالا سالينا الكونفيغوراسيون ديال السويتش. اون باس الروتور دابا. اول حاجه انيبل كونت اي هذه متفقين عليها. غندخل للانترفاس اف 0/0 نو شات داون. نجي نشوف فوالا ها هي شعلت. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو لو روتاج اونتر لي فيلان. لو روتاج اونتر لي فيلان هذه خص نكونو عارفينها كيدار. كنديرو عن طريق لي سو انترفاس ماشي ديال تونال، غنديرو سور لي سو انترفاس. يعني شنو غندير؟ انترفاس غنكبر هذه شويه. انترفاس اف 0/0 بوان 10. هاد الانترفاس هاد سو انترفاس هذا نخليها لافوا. انكابسولاسيون دوت كيو 10 و اي بي ادريس ديالها غنعطيوها 10.10.1.0. لو ميم شوز غادي نديرو هاد المره مي السوز انترفاس 20 انكابسولاسيون دوت كيو 20 و الاي بي ادريس غتكون 20.20.21 والماسك سلاش 24. سي تري فاسيل. دابا درنا لو روتاج اونتر لي فيران. شنو قلنا في الفو اي بي خاصني دي بروتوكول. اول واحد فيهم خاصني دي اس تي بي، خاصني اف تي بي، خاصني ان تي بي، خاصني بزاف لي بروتوكول. حنا بلاص ما نديرو دوك لي سيرفور دي اتش سي بي و الاف تي بي ونديرو المهم بكاع دوك لي بروتوكول اللي هضرنا عليهم في البوش بروسيس، غنشدو هاد الروتور ديالنا وغنخليوه يلعب الدور ديالهم كامل لحقاش اللاب ديالي صغير. قلت لكم فيديوهات وحدين اخرين غادي نديرو داكشي موسع شويه وديطاي. دونك اول حاجه هنا باش نكونفيغورو دي اتش تي بي وباش نانيوليو المشكل ديال كونفلي دادريس اي بي، شنو خاصني ندير؟ خاصني اكسكلودي. يعني دابا الا جيت كونفيغوريت دي اتش تي بي ديريكتومون في هذا الروتور هذا، ملي غيبقى يفرق لي زادريس يعطي واحد الكونفلي، غيفرق ديك لادريس 11 هو يقول لك لادريس 11 ديجا اوتيليزي. باش نحيد هذا المشكل كنجي ندير لا كوموند اي بي دي اتش تي بي اكسكلودد ادريس. شنو هما لي زادريس اللي بغيتي تغيزيرفيهم حتى واحد ما يقرب لهم؟ نقول ليه 10.10.10.1 جوسكو 10.10.10.10. هاد لي زادريس ما تقربش ليهم وما تقربش ثاني 20.20.20.1. فوالا وقلنا بنفس الطريقه غادي نحجزو هاد لي زادريس هادو حتى هما اونطري. دابا نكونفيغوريو لي بول. غنقول ليه اي بي داش سي بي بول. البول الاولى نبداو بالداتا. اول حاجه نيتورك يعني لادريس ريزو هي 10.10.10.0. يمكن ندير سلاش 24 مي هذا باكيت تريسر سا مارش با. خصني ندير لي ماسك ديسيمال ديفولت راوتر. شنو درت؟ خصني ندير 20 ماشي 10 لحقاش انا بديت بالداتا 20. وعاد باش ندير ديفولت راوتر 20 نتمنى انه ما يكونش ماشي مشكل. اكزيت. سالينا من الداتا. دابا نقادو البول ديال اللي مهمه عندي دابا هي الفويس. شنو خصني ندير؟ النيتورك بطبيعه الحال هي اول حاجه 10.10.10.0. لو ماسك بدنا لو ماسك نكتبو اون ديسيمال ديفولت راوتر 10.10.10.1. هنا كنزيدو واحد الحاجه اللي كنا هضرنا عليها هي الاوبسيون 150. كنديرو اي بي داش سي بي اي بي اوبشن ولا كنكتبو اوبشن نيشان اوبشن فوالا 150 علامه الاستفهام كيقول لي
هاد لوبسيون 150 قلنا هي اللي كتهضر على سيرفر تي اف تي بي. لو سيرفر تي اف تي بي شنو هو عندي في هاد الحاله؟ هو لو روتور نفسه، يعني 10 1. علاش ما درتش 20 1؟ 10 1 لحقاش الفيلان ديال الفويس ميمكنش ندير ليه ديال الفيلان واحده اخرى. خصني نكتب اي بي. فوالا اكزيت. كنكون ساليت لا كونفيغوراسيون ديال دي سي بي. يعني دابا خصني نتوجه لهاد لي ايفون و لي بي سي نلقاهم خداو ادريس دي سي بي. نجي لهنا ديسكتوب كونفيغوراسيون اي بي دي سي بي، خاصو تجيني ريكويست ساكسيسفول، اختار 11. هذا خصو ياخد 12، يعني دي سي بي ديالي بيان مارشي. نجيو لهنا كوي، كنظن انه خدها، خصنا نديرو غير بحال هكا. ها هو خدا 10 وهذا خدا 10 فوالا. يعني شنو؟ يعني لا كونفيغوراسيون ديالي راها غدا مزيان. دابا غادي نكونفيغورو لا تيليفون اي بي، يعني او نيفو ديال السي ام. شكون هو السي ام عندنا؟ هو الروتور. كنجي تليفوني سيرفيس. وشنو كنكتب؟ ماكس دي ام. شحال لو نيميرو ماكسيموم ديال النيميرو اللي يكونوا عندي؟ هاد الحاله نديرو باغ اكزومبل 10 ماكس ايفون. شحال النيميرو ماكسيموم ديال التليفون اللي غيكونوا عندي؟ نقول لا يكونوا عندي 5 تليفون او ماكسيموم في هاد الريزون مثلا. واش باقا شي حاجه؟ ما باقا شي حاجه. اي بي سورس ادريس. هاد لي زابيل هادو شنو هي لابيل سورس ديالهم؟ منين غادي يجيوني؟ من سوز انترفاس، يعني سوز انترفاس ديال الفوا اي بي اللي هي 10.1. و اش من بروتوكول غنستعملو؟ قلنا غنستعملو البروتوكول اس سي بي اللي هو البور ديالو باغ ديفو 2000 اكسي. ساليت تقريبا بقات ليا حاجه بسيطه خصني نديرها. شنو هي؟ ولا باقي نسيت ما كملت واحد اللعيبه. تليفوني سيرفيس باقا لا كوموند اوتو اساين، يعني يدير زعما الروتور بوحدو يتكلف يربط لي نيميرو بلي تليفون ديالو. فوالا انا قلت ليه من 1 حتى 10، يعني حدك 10 لحقاش درت ماكس دين هو 10. دابا نجيو نكملو. خصني ندير ايفون، لا كوموند ايفون دين مثلا. شنو قلت لي شوف لو نيميرو دايركتوري نمبر ديالو 1، اعطيه واحد لو نيميرو 101 اكزيت. ساليت التليفون الثاني. شوف التليفون الثاني اعطيه نيميرو 102 اكزيت. ساليت لا كونفيغوراسيون ديال لا تليفوني اي بي، يعني خصني نجي لهنا، خصني نلقى خدا لو نيميرو ديال التليفون اي بي. نتسنى شويه واحد فاست فورورد تايم. باقي ما فتحش مزيان. عطينا مشكل، نشوف فين كاين المشكل. فوالا ما دارش والو، غير حيت الكابل وعاود تبرونشيت وصافي تعاودت البروسيس ويخدم. الا جينا لنا الايفون الاول شنو كنلقاو؟ خدا النيميرو 101، يعني اوتوماتيكمون الاخر غيكون شنو هو 102. شنو غنجي نقول ليه؟ نحيد اللعيبه ونقول ليه عيط لي على الرقم 102 رينغ اوت، يعني ها هو كيعيط ليه. يعني خصني نمشي ل 102 ونعيط لكا ها هو تيعيط ليا كونيكتد، يعني لا كومونيكاسيون الفوا سور اي بي خدمات 100%. نجيو ندير واحد اللعيبه ماشي مشكل، نقطعو. نجي نحط واحد الاي بي فون وحده اخرى. فوالا غنكونيكتيها ديريكتومون. شنو غندير ليها؟ غنمشي جات ب 0/4. غنديرو لي كوموند ديالنا عاديه. نقولها سويتش بور مود اكسس، سويتش بور اكسس فيلان 10. لا
switch port voice de VLAN switch port voice de VLAN ديت لا كونفيغوراسيون اللي درنا في الاول صافي. نجي نشعل التليفون ديالي واحد فاست فورورد تايم، خصني نجي نلقى خدا ادريس اي بي فوالا خداها. نجي نشوف واش خدا واحد لو نيميرو تافيكتا ليه واحد لو نيميرو باقي ما تافيكتاش ليه. كونفيغ يلا غنحيدو نعاود نرجعو فوالا. باقي ما خداهاش يعني انا كنت كنحمق راسي فوالا نسيت هنا ما جيتش انيبل كونفيغوراسيون تاع بنا غادي نشد الرجيم. خصني ندخل الايفون 3 بيان سور ايفون ايفون دين 3 شنو خصني ندير له هنا ندير 103 ميمكنش يخدم وانا معطيهش واحد لي نيميرو ديفايس تايب فون هاز ريجسترد صافي عطاه لادريس 13. غنجي لهنا ها هو غنلقاه 103 غنجي لهنا لهاد 101 هذا وغندوز واحد لابيل 102 اوتش. الا جيت لهنا ل 102 غنلقى هو تاعي غادي نجاوب كونيكت. الا جيت لهاد الايفون هاد الفون هذا وبغيت نعيط مثلا ل 101 غيقول لي بازي يعني راه خدام ميمكنش لك تعيط ليه دابا. لهنا تكون لا كونفيغوراسيون ديالنا سالا. نتلاقاو فيديو واحد اخر حتى تما. السلام.